بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا رحمن يا رحيم. أستغفر الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا
رحمن يا رحيم